مطعم. اشكرك عيني. دجاج ومسكوف عمر الحمداني، لا ابو جنة ولا ابو اسوي. والله عندي من وين السمك مالك؟ من 100 غرام الى 300 غرام السمك. محشوه يمك اليوم؟ بعد دجاجه ونص. شو حتى انت حتى نار ما شاعر. مو بس شاي. وانا حتى رماد ماكو. بس شاي لا موجود. هذا شايلكم. انت زين شلون تهلس الدجاج؟ صدق الدجاج شلون تهلسه؟ لا اشتري هسه ما وصلتني. شلون جيت تسويها بالشراء؟ لا ما تعلمت شهر واحد. ايش رايك شو مسوي بالشراء؟ اي حتى الجلد ينملص. رب دينك بس ما لهم ما يدرون العالم، انا قبل احطها على الشوايه هي وشيره. بس احنا ندري بسالفته. زين انت مطعمك وين؟ مطعمك وين؟ ماكو بس هذا مكانه. ما عليك بس هذا مكانه. مطعم الهضم بس اصبر. لا طببنا المطعم. شوفوا هذا الحوض. تقعد هنا. اي هذا الحوض، هاي المسقافه، هاي هنا أنا اسمط رب السمكة والدجاجه شيره. وهنا ان شاء الله بالمستقبل اسوي انارة وكراسي و music. السمكات مالتك وين؟ 10 ملايين. مطعم شو اسمه؟ مطعم الهضم والضيم. الهضم والضيم. السمكات مالتك وين؟ سمكات هذا واحد يريد يوصلك تروح تجيب وتجي. لا جبارة بالسمك قريبه، اروح اجيب له وجه. شنو سماتك يا بيها؟ لا تروح تشتري من جبار. لا عندي. الدجاج مالك وين؟ اي انا اشوف. اشوف بس ثلاثة. ثلاثة مو انا اول ما فتحت بيت الصبح. لا هذا بيت الصبح 3 طنون ونص. تعال شوف طبعا بس هذا. ان شاء الله قلت 3 طنون ونص. وين خليتهن؟ ها؟ وين خليتهن 3 طنون؟ هنا صار فراش، مو احنا كيف اول يوم مجانا. تريدون نعطيكم دجاجه ببلاش؟ لا لا جبنا. كذاب ايش فيك؟ والله بس على قد التصوير. لا والله شنو التصوير؟ طب اصبر. لا بس طب اصبر طب خسني ما عليك. ما شاء الله هذا ديج. هذا سيارتي على الشارع تنباق. ما تنباق، هذا ديج. هذا من عندي لكم. لا ممنون. يسمعني؟ لا ممنون. يسمع باوع. ممنون ما اريده. ما انطي عدل، لازم اشويه. تردون لو لا؟ وبفلوسه. ها؟ وبفلوس. لا مو بفلوس. شوف. يا معود انت وين كنت اول يوم؟ والله 5 هسه ما اريد احلف، هسه تقولون حلف وتكذب. 5 طنون دجاج وزعته ببلاش. طنين ونص سمك وزعته ببلاش. هاي شوف. بشرف وين خليتها 5 طنون بهذا الحوض؟ لا مو عندي حوض احتياطي. تعال ودينا خلينا نشوفه. ما لا هذاك ثقيل، هذاك كله وزن ثقيل. كله مقبول ما حد يشوفه. حتى الباب مجيمه. اقطع. وانت حتى غفل ما عندك الا واد محط بالعود. ما يحتاج، هو الكلب اذا يريد يجي ياكلهن خليه ياكلهن.